شف النار سطار وجه السماء والبسمار شي جاوب فاطمة. شف النار سطر وجه السماء والبسمار شي جاوب فاطمة. من تسأل على أسباب ليش اندفعت الباب. من تسأل على أسباب ليش اندفعت الباب والبسمار شي جاوب فاطمة. من تسأل على أسباب هلا والبسمار يا علي يا علي البسمار شاهد عالجرى وتهمل عيوني مثل تهم الذيب يوسف بظلم فاطم يتهموني. يبكي ويصيح الظليمة عالضلع من يكسروني. هي كان ما شايف حقيد المنجلش جاب على الوريد المحسن قبل ما ينولد بطن امي ويذبحونه. شفت ذياب تمادت بالظلم والاسباب فقط كرسي الحكم نور الهادم غاب. ليش اندفعت الباب نور الهادم وليش اندفعت الباب والبسمار شي جاوب فاطمة هلا شفت من تسأل من تسأل والبسمار شي جاوب فاطمة. بالخدمة للشاعر حيدر مطر العبادة غاتي العايش بباب النبوة يحكي بلسان الحقيقة عن ظلم أهل السقيفة الأبد ما واحد يطيقه. من أجل كرسي الخلافة زوروا حتى الوثيقة والحق يظل واضح جلي غير أبد ماكو ولي. والما يحب حيدر علي أعمى ومضيع طريقه. شفتين ذال بشار ما تستحي والدجال حرق باب الوحي نازل به الكتاب. ليش اندفعت الباب نازل ليش اندفعت والبسمار شي جاوب فاطمة شفت من تسأل
من تسأل من تسأل والبسمار شجار يا علي يا علي ظل فكر حاير بحالة الزهرة وضحى تشقف السطرة بديها واختلط دمها بدمها اندفعت الباب الثقيلة والنذل كسار ضلعها وين الزنيم الناصبي يقلها وأنا بنت النبي يا الزهرة نسبيكم سبي وداركم نطفي شمحة والتاريخ بدينا نحرفه يصير الشيخ ولي بلا معرفة ونسلب حقه بتراب ليش اندفعت الباب ونسلب وليش اندفعت الباب والبسمار شجاوب فاطمة جف النار ليش من تسأل من تسأل على اسماء ليش دفعت الباب والبسمار شجاوب فاطمة للشاعر حيدر مطر العباد يا غاتي بعمري ما شايب ظلامي وشد من هاي الرزية بعصرة الباب ورفسها شافت الزهرة المنية الصيح يا فضة سنديني صعبة حالتها الزكية كم لوعة شافت فاطمة من كل كتر تقطر دمه ما حشمت حامل حماه تدري مشتوف بوصية هذا اللي صار جريمة مدبرة ذي الفقار يعاتب حيدره هذا صار جريمة مدبرة ذي الفقار يعاتب حيدره يريد يقص الرقاب ليش اندفعت الباب يريد يقص الرقاب وليش اندفعت الباب والبسمار شف النار من تسأل وليش من تسأل ليش والبسمار شافت الحالة الرهيبة زينب ورقضيت علمي الحسن من شبق أمي شاف لوعتها وألمها ساعد الله حسين قلبك من شفيت فاطمة بدمي غرقانة فاطمة بالدمي
وذابت مثل خيط الشميع، مكسورة خاطر والضليع، والنذل سبي وشتمها كان وين ولا زل ما طلع، وبصفين ولا صوت سمع، سيف وظل بالقراب ليش اندفعت الباب، سيف وظل بالقراب ليش اندفعت الباب، والبسمار شجاوب فاطمة تفل يسمار. هلا بالجواب. من تسأل وليش من تسأل وليش والبسمار بقايا تفاحة الجنة بالقلب ويسعر جمرها، أبد ما ترضى وتسامح الظالم على الخير سطرها، عينها على حسين تربي، وزينب باخير عمرها، الحسن بس يبكي ويويل الحسن وظل حيدر بحسرة وحزن، الحسن بس من غمض بيد الجفن، الحسن حيدر دموع على خده، وماتت البضعة الشريفة.